كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي داير انا بعدا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. الصراحه توحشتكم بزاف بزاف. شحال من واحد في هذه المده كيسال عليا خبرتي، وكنشكر الناس اللي كانوا كيتصلوا بيا، وكنشكر المتتبعين والمتتبعات ديالي. فعلا انا غبرت لظروف صحيه اللي جعلتني شديت الفراش هذه المده كامله. وكيف ما كتعرفوا كوفيد تقريبا ما خلى حتى شي واحد، رغم اني ما كنخرجش والله ما كنخرج بزاف، ما كنخالطش، وهادشي مكتب الله سبحانه وتعالى. واني اليوم رجعت لكم وانا فرحانه بزاف. كنت كنتظر هذا النهار في اقرب وقت الحمد لله، وكنطلب من الله سبحانه وتعالى يرفع علينا هذا الوباء. اسمحوا لي بزاف بزاف طولت عليكم. واليوم غادي نجيكم بوصفه كراتان بالبطاطا وقطبان ديال الدجاج. نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. هنا البطاطا كما كتشوفوا درتها في الماء هنايا باش ما تكحلش ليا. هنايا بولي قطعتو على هاد الطرف هادو باش نديرو قضبان كتشوفوا مرصع على شكل قضبان. اللي عندكم البولي ولا عندكم لا داند بحال بحال. انا جو بريفير، انا كنفضل لا داند، مي اللي متواجد عندي في الدار غنديرو. عندي البولي، عندي هنايا الكيتشاب كما كتشوفوا الكيتشاب هذا غادي نديرو في الدجاج. عندي هنايا ثيم الزعتر او الزعتره لوريال او ثيم. عندي هنايا كاس د الحليب. عندي هنا كريم فريش كريمونتي ليكيد. عندي هنا الملح اللي بزار، فروماج رابي، واحد البصله هنا شديتها حمرتها شويه الزيت. عندي هنايا الزبده. عندي هنا داس ديال الثوم حكيتو على بركه الله. كناخذ الدجاج ديالي كما كتشوفوا، كنعمل فيه الملحه. انا غادي ندير معلقه ونص ديال الملحه على حسب الذوق نتوما، اللي كيبغي مالح اللي كيبغي مع كيتشب كيكون حلو. ناخذنا الاسود اي الابزار، ندير نص معلقه صغيره. كناخذ الزعتر كيف ما قلت لكم او الزعتره اللي متوفر عندكم في البيت، ناخذ على هذا الشكل نكثر منه. ناخذ الكيتشب ديالنا كنعمل جوج ملعقات كبار، لان كيبغي الطريقه كتبغي الكيتشب بزاف. جوج معالق حتى 3. دير انا 3 المعالق كبار. كما كتشوفوا هاد الكيتشب انا كناخذو من البوشخي حلال، والاغلبيه كنصوبو في البيت. اللي بغى نوري الطريقه ديال الكيتشب يخليها ليا في كومونتير، ومره الجايه ندير لكم كيتشب ديال البيت كيكون رائع. بارفوا مع الناس كيبغيو دي فريت ولا بواسون باني، الوغ كنعملو في البيت. المي ديال البيت ما كيقعدش بزاف، كيقعد ميم با اون سيمين صافي، وما كيبقاش واحد لوغو فيه مزيان. الدجاج ديالنا كنخلطو. نسيت ما قلتش لكم كنعمل فيه شويه ديال زيت البلديه. نضيف فيه واحد 2 معالق كبار ديال زيت البلديه كما كتشوفوا. صدقوني هاد القطبان مع كيتشب مع الزعتر كيجي هائل.
ملحه الزهر الزعتر او الزعتره كيتشب زيت البلديه. بان لي هنايا شويه ناقصو كيتشب، عندنا ما كيبانش فيه. غادي نزيد معلقه كيتشب نكتفي بهذا القدر هذا. ها هو الدجاج ديالنا. الطريقه كتعجب الدراري كتعجب كلشي احسن من داك الشورموله الاخرى. انا جو بريفير هذا كيجي لذيذ الصراحه. كما قلت لكم الا كان موجود عندكم لا داند هو كيجي رائع. نديروه نغطاو ونخليوه يرتاح واحد الساعه من الاقل. الا كان ممكن تقدروا ديروا 2 سوايع 3 قد ما كيرقاد قد ما كيجي حسن اللي عنده الوقت. ناخذ البوم دو تيغ ديالنا كنقطع على هذا الشكل بطاطا باش كيعرفوا الطريقه هذه. كنقطعوه كامل حتى كنساليو البطاطا ديالنا. ها هي البطاطا ديالي بعد ما قطعتها كامل على هذا الشكل هذا. كندوز للبال اللي كندير في الفوغ، كندهنو بالثومه. هذا راس ديال الثومه ها هو كتجي واحد النكهه فيه زوينه. كندهنو كله كيف ما كتشوفوا معايا. كندهنو بهذا الراس ديال الثومه كامل. كناخذ الزبده على هاد قصدي نص معلقه صغيره كنستعمل اليد ديالي كندهن بها مع ديك الثومه من التحت. اللي كتشوفوا كندهنو من الاجانب وندهنو من هذا كتهبط على ديك الثومه كتجي هائله. كنبدا نغسل البطاطا ديالنا بالطريقه هذه. سمحوا لي نشد يدي. البطاطا كامله طريقه. كندير الطبقه الاولى المهم تتهبط من التحت كامله. انا درت الطبقه كامله الطبقه الاولى كامله. كندوز تناخذ شويه ديال الفرماج رابي ماشي بزاف غير شويه على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا كندير غير شويه. كندوز تناخذ رشه هكا ندير هذا الشكل هذا كنرش بيه. تناخذ شويه الملح حتى هي كندير رشه الملح. كناخذ الفريش كندير طبقه من الفوق دقيقه ديال الفريش على هذا الشكل. كندير غير شويه. انا عندي هذا ما غنكملوش كامل كما كتشوفوا. ندير نفس الشيء الطبقه الثانيه. كناخذ هاد البصله هذه اللي حمرت من قبل كنعملها بحال على هذا الشكل كما كتشوفوا. اليد ديالي كنعملها غير في النص حيت كاين اللي ما كيبغيش البصله. كنعملها غير في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. ما غاديش نعملها كامله
كما قلت لكم كاين اللي ما يبغاش البصله، هي كتجي بصراحه هائله. كاين اللي ما كيبغيهاش نصبنا على ديك الجهه الاخرى نديروها من هنا. شويه الابزار وشويه الملحه، هاد راه كتبزلها شويه. شويه ديال العيش كما قلت لكم انا كيفاش هاد العلبه كامله ما غنديرهاش، غندير غير نص ديالها، كندير غير الشات خفاف. ونزيدو عاوتاني طبقه اخرى كنكملو الطبق ديالنا كامله. سمحولي شدينا كتشوفوا البطاطا ديالي هي كملتها كامله بهذا الشكل هذا. كان فريش ما درتوش كامل، درت لا مواتي. الوغ كنضيف هذا الكاس ديال الحليب، كنضيفو كامل حسب الطبق تجرب. هنا درت لهذا القياس هذا درت كاس ديال العنبه. البطاطا هنا عندي 2 كيلو ونص. نزل دابا كندخلها الفران ديالي بعد ما كان الفران سخون، نديرها الفوق والتحت. ما غنديرش لها الفرماج دابا، غنغطى بابي الومنيوم، حقاش الا درت لها بابي الومنيوم الور الفرماج كيلصق عليه مع الكراتان ديالي كتشوفو كيعمر. حتى كيطيب عاد كندير البطاطا من الفوق دابا. دابا غندخل الفران ديالنا. عملت البروشيت ديالي كيطيبو، البطاطا ديالي في الفران قبل لا توجد. نبدا نحضر البروشيت ديال الحوايج. كيطيبو كيديرو الكراتان ديالي. البطاطا ديالي كما قلت لكم درتو في الفور قرب يطيب، عملت له فرماج رابيد الفوق باش ما يلصقش كيف ما قلت على بابي الومنيوم. ودرتو دابا سير دغيا كنبداو نتلاقاو. الفران ديالنا وجدو كتشوفوا طلع لنا واحد الريحه اللي كتشد غزال مع الزعتر. صدقوني جربوه كيجي هايل. شويه ديال الدوس نديرو هنايا الشكل هذا. صافي هكا ندير واحد شويه طوماط سوريز عملات هي كتسدش الطبق ديالنا واحد النظره زوينه. البطاطا ديالنا وجدت دابا غنشوف كيف ما كتشوفوا البطاطا ديالنا هو تحمر مزيان على هذا الشكل هذا. هو الكرافه ديالنا كيف ما شفتوني قبيله راه عملت بصله من واحد الجهه. الصراحه كتجي روعه ديك البصله اللي عملت محمره شويه كتجي هائله. هذا هو الكراتان ديالنا كتيجي كيف شفتوا. البصله كاينه البصله اللي عملت راها لداخل كتجي روعه صدقوني. كتجي اللوغو ديال البصله بهاد الطريقه كتجي زوينه. كاين اللي ما كيبغيهاش مي كتجي روعه. جربوها خاصكم تجربوا هاد الوصفه. وهذا هو الطبق ديالنا ديال هذا النهار، ونتمنى ينال اعجابكم. والى اللقاء في فرصه مقبله ان شاء الله. والى اللقاء. دمتم في رعايه الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va présenter le pain pressé. اليوم غادي ندوز نقدم معكم الخبز مدفور. On va commencer des ingrédients. J'ai 750 g de la farine, un grand cuillère de la levure de boulangerie, du lait, un bol de lait tiède, un coquelicot, nigel, sésame, sucre en poudre, un grand cuillère de beurre, un œuf, sel. ندوزو المقادير. عندي هنا 750 غرام من الدقيق الابيض، عندي هنا ملعقه كبيره من خميره معجونه درتها في الماء، عندي هنا زلافه من الحليب دافئ، عندي هنا كوكليكو الحب الخشخاش كنقولوا له خشخاش كما كتشوفوا، عندي هنا نجيل الحبه السوداء، عندي هنا الزنجلان، عندي هنا السكر السميد، ملعقه كبيره من الزبده، بيضه واحده، الملح. La première chose, on ajoute la farine, 750 g de la farine. نعملو الدقيق الابيض، نعمل 750 غرام من الدقيق الابيض، نعملو كله كما كتشوفوا. اسمحوا لي كتشوفوا الصداع. Après, on ajoute le sucre, un grand cuillère de sucre، ملعقة كبيرة من السكر كيف ما كتشوفوا، بس ملعقة كبيرة. كنعمل ملعقة كبيرة من الملح، un grand cuillère soupe de sel كما كتشوفوا مملوءة. كنخلط الكل. كنضيف الحليب على حسب الدقيق، مرة كيكون دقيق كيشرب. كنضيف الخميره كتشوفوا على حسب الجو، الخميره على حسب الجو، سي ديبون نوطون. كنخلط جميع المقادير. كنضيف الزبده اللي كتشوفوا، ونضيف بيضه، بيضه كامله، كنزيد نحرك واخده معايا زلافه كامله ديال الحليب. من بعد غنخليه
يدوز واحد 5 مينيت، يتعجن واحد 5 مينيت، ابخي ندوزو نطلقوه. كيف ما كتشوفوا ها العجين ديالنا كيفاش داير، ما جاري، خفيف شويه، ما قاس ما جاري. زلافه ديال الحليب قدتني، كيف ما قلت لكم على حسب الطحين واش كيشرب تقدروا تزيدوا. انا قدتني له زلافه ديال الدقيق. من بعد كنزولو وكنغطيه السلفه وكنخليه ساعه المكانه يختمر في هادي. وماشي من الضروري تعملوا العجانه اللي ما مسفراش عنده يعجنوا باليد، سي لا ميم شوز. وهذه هي غنغطيه نخليه ساعه المكانه وندوزو نطلقاو. ها هو العجين ديالنا بعد ما اختمر، خلينا ساعه المكانه. كنزولو كما كتشوفوا جا خفيف. الشكل ديالو خفيف. كنوضع شويه الطحين ديالي. كنقسم العجين ديالنا السنبله واحد بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا. عجينه خفيفه كما كتشوفوا. العجينه شكلتهم هكايا، جوج درتهم مقريصات هكايا والباقي درتهم على هذا الشكل هذا كتشوفوا. درت شويه طحين باش ما يلصقوش. كما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. ندير معكم الاولى تشوفوا. كنشبرهم تنشدهم هكا، كنعمل لهم هكايا كتشوفوا من الجنب هنايا باش ما يتحلوش، وكنبدا نضفر على هذا الشكل، شكل ضفرات. بحال الشكل ضفيرات، وكنجمعهم من التحت هنا باش ما على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، شكل ضفرات، ونجمعهم من الجنب باش ما يتحلوش. نعمل معكم الثانيه سهله كما كتشوفوا، سهله شكل ضفيره، وكنجمعها من التحت لهذا الشكل. غنعملوها في لاطا ديالنا، مافيش منها ما كنتسلم ما والو. كنغطيوها وكنخليوها تختمر. هاد الخبيزات اللي درتهم على الشكل هذا ما بغيتش نديرهم كلهم ضفرات، ندير هذا الشكل هذا. شوفوا معايا الخبز هذا ما كنديروش حلو، كندير فيه معلقه ديال السكر كيف ما شفتوا مزيان. يمكن لكم دوزو به حتى طاجين، ديروا كاسكرو دوزو به طاجين ما حلوش. انا بعد الخطره ما كيكونش عندي خبز في الدار، كنكون داير هذا في الكونجي وكنجبدو ندوزو به طاجين كيجي مزيان.
كتشوفوا درتها على شكل خبيزه هكا. نديرها شويه طحين باش ما تلصقش ليا، وكنعمل هذا الشكل هذا. اي حاجه كنساعدكم دائريه نبدل هكا. كندوز كنفرق العجين ديالنا كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. كنفرقوا من هناك هكا، كنزيد نفرقوا هكا ونفرقوا هكا، ونزيد كذلك هكا هكا بهذا الشكل هذا. بهذا الشكل هذا كنشدو كنعمل لهم هذا الشكل هكا. ثاني كنعمل له كونطرير، كنشبرهم من هنا وكنجمعهم. هذا الشكل هذا كيجي القوام ديالو كما شفتوا. نعاود معكم، كنشد هذه نعمل لها هكا، هذه هكا والكونطرير وكنجمعهم. هذا القوام كتجي بحال شكل وريضه هكا. الشكل ديالو كيجي زوين بحال هكا وهكا، وكنجمعهم كمسا، نجمعهم من الجناب هكا. هذه عاوتاني كذلك هكا، هذه كذلك هكا، وكنجمعهم من الجناب هكا. كيعطيو هذا الشكل هكا ما كتشوفوا معايا. وكتكون هذه من الوسط ها بهذا الشكل ها. وتا هما كنعملهم كيختمروا. ناخذ خبزه ثانيه على هذا الشكل هذا كتشوفوا. كنشد الشكل الثاني كنعملو هكا، كنديرو تقريبا نفسو هو كنديرو ديكور اخر. كتشوفوا كنقسموهم من الوسط على هذا الشكل هذا. هادو زيدتهم شويه قدام. هادو كنشدو كنعمل لهم غير ها، كنديرش ليهم بحال الجهه الاخرى، كنعمل لهم هكا يعني كيف ما كتشوفوا ها. كيبقى هنا شويه مفتوح، هذا الشكل هذا شويه مفتوح، تقريبا كيجيو شكل واحد بحال الاخرين تقريبا. ايوا هذا هو الشكل ديالنا. كنجبدهم هكا من الجناب ونحليهم هنا الوسط ديالهم شويه. كتشوفوا كيجي الشكل ديالهم زويون، تقريبا كيجيو بحال غير هذا كنقلبهم وهذا ملي كيطيبوا كيجيو بحال. صافي كنغطي عليهم ونخليهم يختمروا. نجيو نطلقاو. شوفوا هو العجين ديالنا خمر. كندهنو بالصفر البيض بالطريقه هذه. كيف ما كتشوفوا انا دهنتها كامله بالصفر ديال البيض. كلها على هذا الشكل هذا. وكنزينها بالزنجلان، كندير الزنجلان الابيض باش حتى الا تحمر ما يتحمرش بزاف. ولكم الاختيار، اللي ما بغاش كاع يدير فيهم شي حاجه ما يديرش فيهم. ثاني كندهنها بهذا اجور. تشوفوا ندير وحده هكا وحده هكا. كتشوفوا هذا الباجو كيجي حتى هو زوين خشخاش كله. وصافي كندخلوا الفران. كتكون درجه الحراره عاليه بحال كنديروا الخبز، كتكون على 200 220. كيكون الفران سخون ماشي بحال كنديروا الكيك، بحال كنخشيو الخبز يكون سخون. ومن بعد نطلقاو.
هذا واش الشكل النهائي ديال الخبز ديالنا. كيف ما كتشوفوا كيجي هائل. هذا درت الزنجلان والحبه السوداء، كيجي غزال على هذا الشكل هذا. كتشوفوا واخا درت لهم داك الديكور جاو تقريبا نفس الديكور. وها هو هذا الشكل ديال الدفرت. هذا جا كيبان لكم فحال محمر لان فيه خشخاش باجو، جا هكا داير بان محمر مزيان. هذا هو الشكل النهائي ديالو. كيجي رطاب مفشفش، كتشوفوا كيف البونج. نقطع معكم تشوفوا. هو ظريف كيجي من الداخل كيشفيش. شوفوا كيف تيجي غزال الصراحه. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. الا عجبتكم هذه الوصفه ما تنساوش ديروا لي لايك، والى وصفه مقبله ان شاء الله. ودمتم في رعايه الله، والى اللقاء. الى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندوز نقدم معكم أكلة مصرية. Aujourd'hui je vous présente une recette égyptienne. On commence. أنا عندي هنايا الكتف، واخدة كتف ديال الخروف. J'ai pris une peau d'agneau et vous prenez ce que vous voulez. عندي هنايا الدنجال، الباذنجان على الشكل هذا. انا بعد ما زولت له كيف ما كتشوفوه. اوبرجين، عندي هنايا بصله ايمانسي، واحد الفلفله ان بيمون. طبعا عندي هنا الروز لو غي. عندي هنا واحد مطيشه مقطعه هكا طريفات. ان طوماط كوبيوندي. عندي هنا بصله قطعه طويله وفلفله حمراء. ان اونيون ايمانسي، بوافرون، اونيون، بصله مشلضه، ثوم، لاي بريسي. عندي هنا زيت نباتيه ويل فيجيتال. عندي هنا قزبر كيف ما كتشوفوا، قزبر حبوب، كوريوندر مولي. عندي هنايا الابزار، بوافغ، الملح، سيل، الجنجبير، جونجومبر، تحميره، فلفل احمر، اي بابريكا. عندي هنا فيد لوريال، ورقه سيدنا موسى كما كتشوفوا. وعندي هنايا قرنفل كما كتشوفوا، كلو دو جيروفل. وعندي هنايا الهيل، كور داموند. هنا الريحل ديالي كنعملو. انا درتو في الكوكوط باش يطيب دغيا. كنضيف مباشره البصل، لونيون، كنضيف لاي، كنضيف ورق الجاموسه والجيروفل. كنضيف البزار والفلفل الاسود والبصل شوي. ندير بابريكا غير شويه والملح. كندير الماء الكافي. كنضيف الماء الكافي.
حتى كنغطي الطنجره ديالنا. ندوزو نطلقها. كناخذ مقله كندير فيها مقدار 2 معالق الزيت كبار، دو غون كويير دويل فيجيتال. كنرمي فيها البصله مشلبه، باش نعمر المحشي. كنخليوه ينخلطو شويه. بعد ما البصل ديالنا نزل كنزيد له طماط، نزيد الطماطم، كندير الفلفل الاسود بوافغ، كندير الفلفل الاحمر بابريكا، كنعمل الملح سال، كنعمل اللايم، كنعمل زبور حبوب كوندون. نسيت ما نذكرش لكم من القزبور والمعدنوس، جي اوبليي البيرسيل كورياندر، ما تكونش جديده مع المقادير سميتو. ما وجدت لينا هاد الشرموله هادي كنديروها مباشره في هذا الرز بعد ما غسلتو راني فيه كما كتشوفوا. وكنخلط هاد الشرموله كنعمر بها الدجاج. كناخذ طنجره كنعمل فيها هاد البصل اللي عملت له هاد الطريقه هادي، وكنزيد ندير لها الفلفل الحمر. انا ما عنديش فلفله خضراء، بعدا الفلفله الخضراء حتى هي كتجي زوينه، كنفرشها له من التحت بطريقه. وكندوز المحشي ديالنا، كندوز المحشي ديالنا الباذنجان. ها هو كيف ما شفتوا على هذا الشكل هذا كما قلت لكم. ها هو راس بقلي قشرته خويته من الداخل بهذه الطريقه هذه، وهذا صغير، وكنعمرو بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا. وكنستفوا في الطنجره ديالنا. انا بعد ما كملت الدجاج ديالي كله على هذه الطريقه هذه كتشوفوا، كنستفوا هكا. بقى لي هذا الشوي هذا غنرميه فيه. كنعملها الفلفله اختياري. هاد الاكله هذه كتمشي مع الرز. وسبق لي حضرت معكم الرز شحال من خطره، الرز عادي كنضيف الزبده، ملي كندير الزبده ومن بعد كنضيف الرز مباشره. الرز حضرته شحال مره، يعني ساهل ماشي شي حاجه، غير كيترافق مع هذا المحشي. هو الرز ديالنا اللي عملت هنا 2 دجاج بالرز. وكنضيف لهم 3 زبايب الماء. كنضيف مقدار معلقه كبيره ديال الملحه. الرز عادي كلشي كيعرفلو كيمشي مع هذا. وكيخر اللي بغى يدير له واحد المعلقه كريم فريش ويخر مسكيره بقى هاد الاكله هادي.
وكنضيف له الماء وكنخليه تيطيب. ندوزو نشوف اللحم ديالنا واش طاب. بدا اللحم ديالنا كيطيب. غادي ناخد مرق منه، غنضيفو للمحشي المرق اللي فيه، وغنضيفو لهاد المحشي يطيب فيه. نغطي عليه شويه. هادشي علاش درت انا الماء الكافي في الطنجره ديالنا باش ناخدو نديرو هنا. نخليو هاد المرق تيطيب. هاد المحشي ديالنا كيطيب. هنا كيف ما كتشوفوا بقى لي المرق كثير، ما غاديش نضيعو، غادي ندوز وهو نطيب به المكرونه ديالنا. واخا ما تطيبش غندوز نوريكم كيف غندير. كيف ما كتشوفوا معايا انا ما كنتش غادي ندير هاد المكرونه، كيقول لها هذه لسان العصفور او لسان الطير. ملي بقى لي الماء كثير هنا في الطنجره ديالنا، قلت علاش ما ندوزش وندير هاد الطريقه هذه. نخوي شويه الزيت، نخلي الزيت ديالنا سخون. نرمي فيها هاد لسان العصفور. كيف ما قلت لكم ما كنتش اولا نديرها، ملي بقى لي داك المرق كثير علاش ما ندوزش ندير هاد الطريقه هذه باش تمشي حتى هي معاه. نخليو هاد لسان العصفور ديالنا لسان الطير حتى يتحمر على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. وناخذ المرق اللي طيبناه اللحم ديالنا وكنضيفو كنطيب به هاد لسان العصفور. ما كانش عندكم كانت المحمصه باي طريقه او ايقاط عادي، انا بقى لي هنا المرق سي بوصا بغيت نستغل وندير هاد المكرونه ونضيف له طبعا شويه الملحه ونخليه يطهى يطيب فيه. كيف ما كتشوفوه محمر. هو لسان العصفور ديالنا طاب كي كيجي بعد ما حمرناه درنا له الشوربه ديالو. وجد المحشي ديالنا، يا سلام على المحشي، اللي واحد الريحه طالعه منه هائله الصراحه. طاب اللحم ديالنا بعد ما وجد حيدتو من الطنجره ديالنا غندخلو للفران. خديت هنا شويه ديال الزبده مع شويه ديال الملحه والكمون، كيبقى اختيار الا بغيتو ديروا فيه الزبده ما ديروش. كناخذوا على هذه الطريقه هذه كما كتشوفوا، وكندهن به اللحم ديالنا وكنخشي الفران يتحمر. كتجي هذه الطريقه كتجي زوينه. كيف ما قلت لكم اللي ما بغاش يعمل الزبده ما يعملش، غيدخلوا مباشره يتحمر. كما تشوفوا معايا كندخل للفران كيدار غير في الكري، كنغرييه تيتزكريا ونحيدو ندوزو نطلق. ها المحشي ديالنا وجد كنحطو على الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. صدقوني تيجي هائل ديك الشوربه ديال اللحم اللي طاب فيه. واللي باغي يضيف له الحار يضيف له شويه الحار. انا الدراري اللي ما تياكلوش الحار ما درتش ليه الحار، كيبقى اختياري. هو المحشي ديالنا محشي البتنجال.
فرشنا لها من التحت كتبقى قاطه راسها كيف ما شفتوها هي. كنشدها كنعمل لها هكا هاد الشكل هذا ديكوراتي و ميم طو كتعطي ديك اللذه. كتعطي اللذه الباذنجان كتعطي ليه رائعه. كيف ما قلت لكم اللي عنده فلفله خضراء كتجي حسن كتجي زوينه. داك اللوغو ديالها كيجي هائل. وكنعمل لها هاد الفلفله هادي. عندي لسان العصفور ديالنا لسان العصفور ديالنا تا هو كنصبو كيجي على هاد الطريقه هادي. ملي كتقليه كيبقى حبه حبه كيف ما كتشوفوا. اللحم ديالنا بعد ما خرج من الفران كيف كيجي محمر على هاد الطريقه هادي كيف ما كتشوفوا. هو الشكل ديالو كيجي محمر مزيان من الجناب وكله. هذا هو الشكل ديالو. كنديروا داك الكمون هذه كيعطي واحد اللذه زوينه. هذا هو الشكل النهائي ديال الوجبه ديالنا ديال هذا النهار. كما كتشوفوا هو المحشي ديال الباذنجان كيجي على هذا الشكل هذا كيبقى قاط راسو. ها هو لسان العصفور وكنرفقوا بهذا الروز واللحم ديالنا. هذه الوصفه ديال هذا النهار. وإلا عجبتكم هذه الوصفه ما تنساوش ديروا لي لايك. والى وصفه جديده ان شاء الله. والى اللقاء. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي ندوز نقدم معكم تيراميسو. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous présenter tiramisu. دوزو المقادير وطريقه التحضير. Alors on commence des ingrédients préparation. عندي هنايا 4 البيضات. عندي هنا ملعقه كبيره من نيسكافي. عندي هنا قهوه عصرت كاس ديال قهوه. عندي هنايا 3 معالق من السكر السميد. عندي هنا واحد لافاني. عندي هنا ماسكاربون كتشوفوا. عندي هنا الشوكولا بودر كاكاو هنا الديكوراسيون تزيين. عندي هنا كريم فريش علبه كيف تشوفوا. طبعا عندي هنايا الكاطو هذا داكيغ. commence les ingrédients. 4 œufs, un grand cuillère à soupe de Nescafé, 2 demi-heures de café pressé, une vanille, 3 grandes cuillères à soupe de sucre, mascarpone, cacao pour la décoration, crème fraîche. Maintenant, on sépare le blanc d'œuf avec le jaune. On met que le jaune. On commence. غناخد البيض نزول. بغيت انا غير الصفر ديال البيض. نخدم اليوم غير صفر البيض. Alors aujourd'hui on a travaillé avec le jaune d'œuf. Alors comme ça on a et voilà. كما
كتشوفوا عملت هنا 4 ديال الصفر البيض. غنضيف واحد لافاني وغنميكسيهم. الوغ كي بغيت نقول لكم ديما يكون البيض يكون لحرارة المطبخ، ما يكونش من الثلاجة ديريكتومون. غنضيف لهم 2 معالق كبار ديال السكر. نجود 2 غران كويير à soupe du sucre. On mélange. On mélange jusqu'à ce que ça devienne comme de la crème. Alors كنخلطوها حتى كتولي لنا كريمه. Ça change de couleur et devenu blanche. كيف ما كتشوفوا اللون ديالها تغير حتى ولا ابيض. ندوزو للطريقه الثانيه. كنشد نحيدهم. كناخذوا الماسكاربون ديالنا كتشوفوا، كنوضعوه في جهه ثانيه اخرى. كتشوفوا كنوريكم خطوه خطوه باش تقدروا تستعملوه. وصدقوني هاد التيراميسو كيجي هائل. انا بعدا من الكاطو المفضل عندي. كنضربوه حتى هو كنطربوه. كيف ما كتشوفوا مسكربون طربتو، كناخذ داك الخليط الاول اللي درناه ديال البيض كنضيفوا على هذا مسكربون كما كتشوفوا. وكنخلطو بلا ما كنطربو بالطراب. كناخذو من التحت للفوق في هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا، غير من الفوق للتحت حتى كيدخل مع بعضو بالطريقه هذه. كنضيفو على جنب. maintenant نمي لا كريم فريش. كتشوفوا معايا غنعمل هاد لا كريم فريش. نعملها كلها. avec un grand cuillère soupe de sucre. كنطربها كذلك على هذا الشكل. Maintenant on mélange les deux préparations على الشكل هذا. ما كتشوفوا، ونخلطوا من الاسفل الى الاعلى. مع الكريم ديالنا وجد. نضيفوا على جنب.
الريكس ديالنا كتشوفوا. اسمحوا لي، كناخذ القهوه اللي وجدت معصره، كنعمل فيها هاد نسكافي وكنميلونجيها. اللي ما بغاش يدير القهوه معصره عنده غير نسكافي يكتفي بنسكافي، واللي ما عندوش نسكافي بغا غير يكتفي بالقهوه يكتفي بها. لكم الاختيار اللي موجود عندكم. المهم انها كتعطي واحد النسمه ديال القهوه كتجي رائعه. واخا يكونوا الدراري الصغار ما تيشربوش القهوه ما كتبانش في البسكويت ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا كناخذ القهوه ديالنا كنعملها في الصحن على هذا الشكل هذا كيف ما بغيتوا الموجود عندكم. غادي ناخذ البسكويت ديالنا غنعملوا على هذه الطريقه هذه. كيف ما قلت لكم راه ما كتبانش فيه القهوه، واخا كتجيكم على هذا الشكل راه ما كيبانش فيه مع الكريم هذا ما كيبانش فيه. وكنبقى غادي على هذه الطريقه هذه حتى كنكمل. كيف ما كتشوفوا انا سفت البسكويت ديالي. غادي ناخذ هذا الخليط هذا وغادي نقرب معكم باش تشوفوا. غادي نكبو نصبو هنايا، نصب غير نص ديالو تشوفوا. كيف ما كتشوفوا انا صبيت نص ديالو، كنحصر بالنص الثاني بهذا الشكل هذا. بقى اكثر من النص، نحاول نزيد شي شويه. وهنا كنجيو نديرو الطبقه الثانيه فوق منه، ديروا عليها كما كتشوفوا نيسكافي بحال هكا اللي درت الاول، وكنكملوا الطبقه الثانيه. كيف ما كتشوفوا خدا معايا كاع القهوه اللي درت، خداها معايا كامله على هذا الشكل هذا. وكنعملوا الطبق الثاني اللي هو هذا الكريم كتشوفوا. نكبي فيه الخليط كله اللي بقى، ديروا على هذا الشكل. كنعملو في الثلاجه حتى كيقبض راسو. من بعد ما كيقبض راسو ديك الساعات كندير فيه الشوكولاط بودر. هاد الكريم اللي السائله هكا ما كتبقاش كتجمد، كنديرها غير في الثلاجه ماشي في كونجلي، وندوزو نتلاقاو. ها هو التيراميسو ديالنا بعد ما خرجتو من الثلاجه. كيف ما كتشوفوا قبط مزيان. هو قبط راسو مع داك لا كريم، واخا كان باين سائل من بعد قبط راسو. كناخذ كاكاو بودر كما قلت لكم، كنعملو من فوق على هذا الشكل هذا. كديروا الكاكاو وهو جامد، هو كما قلت لكم درتو في الثلاجه ساعه ولا ساعتين هكا، ديروا في الثلاجه باش يقبض راسو. هو التيراميسو ديالنا كيجي على هذا الشكل. الصراحه كيجي هائل.
نعطيكم واحد الطرف تشوفوا معايا. تهز ليا ناخذ المليح. كيف ما كتشوفوا جا على هذا الشكل، كيخمم الداخل كيجي هائل. هذا هو الشكل ديالو. ولا عجبتكم هذه الوصفه ما تنساوش ديروا لي لايك.